مرحبا حبايبي، كيفكن؟ اليوم انا بدي ساوي مقلب. لكم مع مين بدي ساوي المقلب؟ مع عمي. هاد اول مرة اطلع معنا على الكاميرا. حطوا like. هلا رايحة اشتري، خليكم معي. هدول هلا بدي جهز لهم العشاء. هلا هدول هدول كثير طيبين، شايفينهم؟ هدول البيضات، هدول كمان هلا جهز له صحن البيضة. كثير شي مقرف بدي احط له فيها. هلا رح صبت المقلب. هلا رح جهز له صحن كثير فيه اشياء. بدي اخبي الكاميرا قبل ما اجي عمي ماهر، مشان هو ما بعرف اي شيء. ما طالع صوت. بدي ظبط كل شيء قدامكم قبل ما اجي عمي ماهر. هلا انا رح ظبط صحن عمي ماهر الي اخي جمال قبل ما اجي عمي ماهر. جمال بدي احط له من كل شيء. هيك شوف شلون حيطة، ما كليته من كل وحدة قطعة. بدي حط من كل وحدة قطعة قطعة. والله حبايبي هنا كل وحدة قطعة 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 قطعة. أنا حطيت هاي، حطيت بسكيت قلبه كريمة، حطيت. هلا بدي احط البيضة. هلا بدي احط البيضة. هدول اشياء. هلا بدي احط البيضة. طيبة شغل. وشوفوا هاي البيضة. هاي بدي احطها هون. هاي بدي احطها هون. هاد الثاني بدي اسوي فيه مقلب. شوفوا. بيضة. هلا رح احط هنا شوكولا. شوفوا هلا أنا دهنت البيضة الثانية عشان يكونوا الاثنين نفس بعضهم. دهنت التنتين مشان يكونوا التنتين نفس بعضهم، مشان هو ما يحس. دهنتن التنتين قبل ما اجي عمي. إيه بدي هلا لوش جوز الهند. ياي اضحك المرأة. عرفتوا يا عرفتوا يا حبايبي؟ شوفوا شلون أنا رش. هون خلصت رشان. بس هلا بدي ثبت الكاميرا خبيها مشان وقت اجي يكون ما في شي ثبته فيديو مقلب. هون خلصت، بدي ثبت الكاميرا قبل ما اجي. مقلب نور. اهلين عمو. شلونك؟ الحمد لله. شلونك؟ شلون صحتك؟ الحمد لله. شو وين اخوكي؟ جاي. اهلين عمو. شلونك؟ الحمد لله، انت شلونك؟ الحمد لله. شلون صحتك؟ والله منيحين. بروك، تعال بروك معي. طيب. شو بتسوي؟ ما سوي شيء. ايوه، انت؟ ما سوي شيء وياك. شلون روضتك؟ ان شاء الله منيحة؟ منيحة تمام وضعي. كويسة الروضة بتقري منيح؟ ايه. وانت؟ منيح. منيحة كمان؟ ايه. شطارين انتوا، تموا هيك عم تدرسوا كويس، شو اجيب لكم هدايا انت وياها. إيه أنا كثير مشتاقة لك، ليه ما أجي عنا؟ وأنا حتى مشتاق لك، بس عندي شغل كان. إيه جهزت لك هيك الصحن، رايحة أجيب لك إياه. ماشي. أما كنا على الحديقة مثل ما كنا خدنا على الحديقة. إن شاء الله، بس ما يكون عندي شغل بجي باخذك على الحديقة. ماشي، تكرم. عم عملت لك كثير شغلة طيبة، إن شاء الله أعجبك. يلا جيبيه. يسلموا. هذا انت عملتيها؟ ايه. هلا بندوق ونشوف. مو رخص صحنك حبيبي. طيب. شلون؟ اخ منكم، اخ اكلتها. رح خسر. لا ايش هالمقلب، ايش هالمقلب؟ وين الكاميرا؟ وين الكاميرا؟ طلعوا حبايبي، هالاثنين صغار عملوا فيني المقلب هذا. هالاثنين صغار عملوا فيني هالمقلب. طلعوا طلعوا سووا فيني وكهني عم باركين عم بتضحكوا علي هسه. اخ منكم اخ. مين قالت؟ ضحكوا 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 انتوا الاثنين ضحكوا. يلا هيك حتى اطلع انت وياها. ضحك. بيتوني تمي كلياته بيت، عرفت عمري من وراكم. هي أول مرة حبايبي باكل مقلب بس من هدول الاثنين الصغار. البيض ني. هي أول مرة في حياتي. ضحكوا انتوا الاثنين، ضحكوا. ضحك. شلون كان المقلب؟ شلون كان المقلب؟ هي أول مرة باكل هيك مقلب، كتير كتير زنخ هالمقلب. ضحك انت يا ضحكوا. بيض ني سويتوا لي المقلب؟ ايه. لا عارفانين شلون يسووا؟ طلعوا حبايبي، طلعوا بيض بيض بيض، طلعوا شو هالبيض؟ بيض ني عملوا فيني. ضحكي. لا عارفانين شلون يعملوها، ما يعني ما يحسس على شيء نهائيا. حاطين هي هيك الصحن الكويس، عباكم منه ما اشوف غير بيض ني. حطوا لايكات واشتراك في القناة. كتير كتير لايكات. جيبوا لايكات. نعم. يا جماعة إذا بدكم هيك حبايبي مقالب كمان فيهم، احضروها على قناتي وعلى قناتهم لحتى إن شاء الله كمان بدي انزل على قناتهم مقالب كتير كتير كويسة. يا جماعة هلا بدي اسوي كمان فيهم مقلب، مثل ما هلا سووا فيني المقلب بدي اسوي كمان فيهم مقلب. ادخلوا اشتركوا بقناتي وشوفوا كمان المقلب اللي بدي اسوي فيهم. حبايبي ايش يحبوا مقلب سوي فيه؟ اكتبولنا في التعليقات. حبايبي هون خلص المقلب. حطوا لايك، شو كان المقلب؟ قلوب، حطوا بوسان لايكات. باي. عجبكم الفيديو اكتبولنا في التعليقات. يا جماعة قربت قناتي لحتى بصندوق الوصف، إذا بدكم ادخلوا شوفوا كمان احضروا مقالب فيه. قلوب. باي. وبوسان.